واخيرا ابرنوس اللي هو سعد ابرنوس عاد الى بيت الطاعه، بيت الطاعة ديال اسعد الشرعي. وهنا تحققت النبوءة ديال اسعد الشرعي، قال لهم ستعودون كلكم الى بيت الطاعه. كان يقول لهم كونوا رجال، كونوا عندكم تمغربيت، ما عداتو ديك التمغربيت ديال الصنايبي والمصايبي. انا استغربت انا كيفاش اسعد ابرنوس اللي كان يقول لك ماشي راجل وما عنده خلي عندكم النفس يا المغاربة ما تدخلوش على اسعد الشرعي، فاذا به هو بدات بلحمه وشحمه وشيبة انه هو يستضفو في القناة ديالو. واللي عجبني في الامر كذلك وهو ان اسعد الشرعي قصف ثلاث صواريخ ارض جوجي وارض البحر ارض، قصفهم على اسعد ابرنوس. قال لك انا يا ديال ابن منفرد، انا يا حقودي، انا ما نعقش على بنادم. لذلك يا ابرنوس هاد المرة ما تعاودش تقول الناس باسم تمغربيت ماشي راجل اللي يدخل عنده ويكون عندكم النفس. ايوا انت دير النفس. انا بالنسبة ليا ولد العاصمة خسارة انه ما كيجيش عند اسعد الشرعي، ملي كيدير live ديالو بعدو كتلقى عنده 150 200. وجيل الثالث دوكا كنشوفوا سمير وسيزار، وغادي يجي واحد النهار يتقاطعوا وغادي يدابزوا مع اسعد الشرعي وغادي يخوي المنصة ديالو، وغادي يجي الجيل الرابع كذلك، وهي غادية كيما هكا. لذلك كونوا اذكياء. منصة الشرعي هي عبارة عن منصة اطلاق صواريخ، استغلها باش تطلع الفوق. اللي باغي يهلل في اللايفات. خلاص الميساجات اللي قلتهم له وهو ان ابرنوس عد الى نفسك، فاذا بك تخندقت في الخندق الخطا. واخيرا ابرنوس اللي هو سعد ابرنوس عاد الى بيت الطاعة، بيت الطاعة ديال اسعد الشرعي. البارح وانا كنتسالى في التيك توك فاذا بي كنتلاقى واحد ال live ديال اسعد الشرعي عامل مع ابرنوس. او ما هذا يا هذا، انا كنكليكي بالاسبوع ديالي باش ندخل نشوف ال live واش كاين، فاذا بي نتلاقى سعيد ابرنوس يستضيف اسعد الشرعي. وهنا تحققت النبوءة ديال اسعد الشرعي، قال لهم ستعودون كلكم الى بيت الطاعة. واش شفنا واحد لا اللي هو سعيد ابرنوس. وكما لا يخفاكم ان اللايفات ديال اسعد الشرعي بمثابة البطولة الاوروبية. الواحد اللي باغي يتشهر ولا اللي باغي يبان ولا اللي باغي يدلي بالدلو ديالو الا وخاصو يفوت على اسعد الشرعي. وانا هي اللي اثار الاستغراب ديالي وهو واحد الوقيته ديك الهجمة اللي داروها ديك الرباعه ديال والو، ومنهم كان معاهم سعيد ابرنوس. قال لك اسيدي اي مغربي ما خاصوش يمشي عند اسعد الشرعي، ما خاصوش يدخل عنده، ما خاصوش يستضفو، كونوا رجال، خلي عندكم النفس. انا في الوقيته كنت متتبع جيد لسعيد ابرنوس، كنت ما بقيتش. وهذا ال live هذا سمعت له بودنيه شحال، ماشي مرة ماشي زوج، كان يقول لهم كونوا رجال، كونوا عندكم تمغربيت، ما عداتو ديك التمغربيت ديال الصنايبي.